يا سيدي اشفع لنا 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 الله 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 سبحان الله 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 أكبر الله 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 أكبر الله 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 أكبر الله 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 أكبر إن الطيار ريح الصبا يوما إلى أرض الحرم بلغ سلامي روضة بلغ سلامي روضة فيها النبي المحترم الله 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 سبحان الله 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 أكبر الله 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 أكبر الله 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 أكبر الله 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 أكبر بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله الله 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 سبحان الله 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 أكبر الله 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 أكبر الله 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 أكبر الله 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 أكبر الله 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 أكبر الله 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 أكبر الله